غيتهاور شدوا واحد في كل بيت ضربوه 5 سنين، عرفوه ضربوه 5 سنين. هذا هو الحوار. الحوار هو تشدو بان مجرد باش يشد في الحبس 5 سنين في جلسات هنا واحد الطريقه سوريانيه وغير ادمين ديال باج هزوه بالويفي ديالو البيسي ديالو جابوه الكازا. الجلسه الاولى الجلسه الثانيه 5 سنين. اي حوار بغيتو ما فهمتش. حدوا لنا نوع الحوار باش نعرفوا شنو الحوار وشنو باقي نهضروا على التعريف ديال الحوار مجموعين انه هو نجلسوا على الطاوله ونتناقشوا ولا تشدوا الحبس.